السيد رئيس المجلس الإقليمي، السيد كاتب العام لعمالة الناظور، السيدة والسادة أعضاء المجلس الإقليمي، السادة رؤساء وممثلي المصالح الخارجية، ممثلي وسائل الإعلام المحلية، السيدات والسادة الحضور. أولا كنشكركم السيد الرئيس اللي استدعيتونا لهذه الدورة، وهي دورة عادية وعملتونا في النقطة الأولى. هذا مهم لأن ما كنعرفش شنو هي النقطة الأولى والثانية والثالثة باش ما نقصش من قيمة النقطة الثانية ومن بعد غنرجع ليها. غير احنا بعض الأحيان في بعض ملي كنكونوا غنقدموا شي أشياء كتبقى القضية الأولى الثانية الثالثة الرابع. إذا من عملتونا في النقطة الأولى كنشكركم، ولكن كنجيب النبأ يعني بالنسبة للسيد المدير الإقليمي للتربية الوطنية أن عطيت تعليمات من الفريق ديالي باش يعملوا واحد ما نسميه الريسونسمون، يعني إحصاء لكل المدارس والثانويات الموجودة في لا زون انترفونسيون، يعني في المنطقة اللي تابعة لوكالة مارشيكا. علاش نعرفوها؟ طبعا اتفاق معكم ونعملوا ان شاء الله واحد اتفاقية اننا الوكالة غادي تكلف بتجهيز ما هو ناقص في هذه المدارس، لأن احنا بعض المدارس كيجيو كيطلبونا بحال مدرسة مارشيكا، لأن اسمها مارشيكا ميمكنش السمية ديالها مارشيكا وكندوزو حداها في القاع وكنشوفوها على اليمين، يعني كنكونوا ماشيين الوجه كيمشي لليمين وعاد كيمشي لليسار. دونك ملي كنشوفوها على اليمين كنقول للفريق ديالنا واش ما كتشوفوهاش، يعني واش كتبان لكم في هذيك المدرسة؟ بلا ما يجيو عندنا هما جمعية الآباء ولا المدير، فخصنا ندخلوا عندهم ونشوفوهم شنو خاصهم. إذا كنخبركم بأن الوكالة خصها معكم تعمل إن شاء الله اتفاقية، ونشوفوا طبعا ملي تكون إن شاء الله هناك الحكومة مع الوزير وزير التعليم، ونستنيو ندوزو في المجلس الإداري ديالنا اللي السيد الرئيس راه واقف فيه، وكنظن هناك ما كاينش الرؤساء الآخرين، كاين ممثلين وكاين ما كاينش الرئيس، باش إن شاء الله نعملوا اتفاقية على هذا نعملوا فيها 4 سنوات مثلا 2017 18 19 20، وكل سنة تهم هذا وثم تقولوا شنو هما لي بريوريتي، شنو هما الأولى والثانية والثالثة والرابعة. كذلك بحال دوينا على القضية ديال الأولى والثانية والثالثة، لأن كل واحد يقول أنا الأول. نقطة أخرى ومن بعد غنعطي الإخوان باش يقدموا لكم التقديم، هو نساء من أجل أفريقيا. نساء من أجل أفريقيا الرئيسة ديالها المندوبة، يعني هي رئيسة فعلية، هي الملكة ديال إسبانيا، يعني الزوجة ديال الملك إسبانيا، والرئيسة اللي هي فعلا فيغا هي كانت نائبة الوزير الأول الإسباني، وهي سيدة تحب المغرب وتأتي إلى الناظور، وملي كتجي هنا كتبغي تشوف كل شيء، وكتلقى مع رئيس الوزراء ديالنا وتلقى مع الجميع من أجل هذا المشروع. وهي اختارت مدينة الناظور، بحيث أن أول سونتر ديال هذه الفكرة ديال النساء من أجل أفريقيا بغات تعملها في الناظور. وبما أن احنا غنقدموا لكم تشوفوا شنو كنعملوا الآن في أفريقيا، وشنو هي جلالة الملك الله ينصرو وشنو بغى وشنو هما الاثنين استراتيجية والرؤية، يعني فيزيون في العربية، رؤية. حتى أن يوم البارح أنا كنت غنجي يوم البارح، ولكن طبعا كان الذكرى ديال وفاة الملك حسن الثاني الله يرحمه، أنه في الدعاء هناك دعاء من أجل وحدة إفريقيا، وكذلك دعاء من أجل نجاح
في أفريقيا، لأن الرؤية الملكية رؤية مهمة جدا، بحيث أن الدول الأخرى تسأل كيف كان هناك نجاح مثلا وكالة مارشيكا في أبيجان. حنا نسأل من طرف السفراء هناك ملي كنكونوا كيفاش عملتوا في ظرف وجيز، كيفاش عملتوا باش دخلتوا في القلب ديال هاد الناس، كيفاش عملتوا كذلك باش تزيدوا يعني تمشيو في واحد الوتيره ان الاشغال بدات، كيفاش عملتوا جبتوا التمويل، كيفاش. شكون اللي كيسأل؟ يسألون الفرنسيون، حيث انهم عملوا كاع دراسه. نسأل من طرف من؟ من طرف طبعا الفرنسيين، الاسبانيين، الاتراك، الدول الاخرى، التونسيين، عده دول، انه كيفاش هذا. وسيدنا الله ينصرو تكلم على هذا المشروع كوكودي اللي حنا في أبيجان في الخطاب الملكي ديال 20 غشت، أنه ذكروا كأنه نموذج باش يكونوا يعني نموذج في أفريقيا، أن الشركات الأخرى اللي كاينة في المغرب خصها تتبع هذا النموذج اللي هو نموذج مارشيكا. هذا النموذج الفريق اللي كتشوفوا هنا هو اللي عمل عليه. إذا وجدنا نساء من أجل أفريقيا، أنا مستعد أنني كذلك أساهم مع المجلس ومع حتى الوكالة. بأن هناك الوكالة هي ما خلت حتى شي مكان ما مشاتش، مشات عند المجالس، مشات عندكم، مشات عند الوكالة ديال تنمية الأقاليم الشمالية الشرقية، شافت السيد الوالي، شافت السيد العامل. إذا كنظن أن هذا الموضوع مهم جدا، يمكن لنا أننا نساهموا فيه، لأن شنو هو ربما هذا اللي كيجيو في كوروكو، وربما هذا الشيء إن شاء الله، وبخصوص جلالة الملك في هذه الأسبوعين أعطى الانطلاقة الثانية باش إن شاء الله يتسوى الوضعية ديال الإخوان الأفارقة اللي موجودين هنا. ربما وهذا الهدف الاستراتيجي اللي غادي نقول لكم، أنني كنخصص في تصميم التهيئة تقريبا 200 هكتار ناش للجامعات الدولية، للمدارس الدولية، يعني بين المغرب وبين دول أخرى، ومنها هولندا بالخصوص، لأن الإخوان ديالنا في هولندا موجودون وباغيين يدخلوا يستثمروا، ولا ما كانوش هناك مدارس فين يمكن يجيبوا لأولادهم يقراو، ما يمكنش يجيبوا يقراو، هو كيقرا بالهولندي كيفاش يقرا هنايا؟ ما يمكنش. إذا باش نشجعوا حتى الاستثمار كخاص ولا بد تكون هناك مدارس اللي كتدرس فيها الهولندية والتقنيات كذلك وغير ذلك. هذا مشروع حنا كنشتغلوا فيه، ملي غادي يكون موجود طبعا نقدموه لسيدنا الله ينصرو وندرسوه مع المجالس، وإن شاء الله نقدموه كذلك في مجلس الإدارة. هناك نقطة أخرى اللي كتهم الإخوان الصحفيين اللي موجودين هنا، يكون موجودين ياك كتسجلوا لي مزيان. سعيد زارو يغازل السعوديين من أجل بقانة، باش نعطيهم بقانة كلها. وكذلك أن سعيد زارو عمل واحد استجواب صحفي مع جريدة الشرق الأوسط. قلت أنا إما عملت هذا اللقاء وأنا ماشي في الوعي ديالي، وكتعرفوني كلكم أن الحمد لله دائما في الوعي ديالي، ما حتاش نقول شنو. خلي الشك، قلت كيفاش هذا الشرق الأوسط أنا شفتهم ولا تلاقيت معهم. ملي قريت المقال، أنا ما كنقراش مقالات، ولكن ملي كيصيفطوا لي كيشوفوا شي حاجة خطيرة كيصيفطوا لي الإخوان شوف هذه المقطع هذه راه فيها خطر. شنو الخطر ديالها؟ أغازل السعوديين، يعني ملي كنقولوا هكذا كيشتغل داكتيك، كاين الناس في السعوديين عندهم كيطلع كيمشي للسفير، المسافر كيمشي للسعودية. شنو المعنى ديال أغازل السعوديين؟ شنو وقع؟ شنو هاد مارشيكا سعيد زارو يغازل السعوديين؟ شنو هو القصة؟
هي أن ملي جبت هذاك الباطو، داك الباخرة اللي ما كتمشيش في أي مكان، كتمشي في العالم الأماكن اللي هي ما عرفتش حتى يخلصوا ديال الفلوس باش تجي، اللي هي الباخرة ديال الطاقة الشمسية. شفتوها هذاك الباخرة ملي جبتها عملنا مؤتمر صحفي. حناش بغينا كاع هاد الباخرة ديال الشمسية يعني اللي عندها، علاش بغينا؟ لأن كنبغيو نعرفوا بمارشيكا وبالناظور في العالم. لأن ملي كتجي هي اش كتعمل؟ هذاك الشيء في الانترنت عندها لو سيت ديالها العالم كله فين جات هاد الناظور. نقول لكم أن العالم كله كيعرف فين هي الناظور، راه ما يعرفوش فين هي لا مروكو راه المغرب وهذا باش تعرفوا أن العمل اللي كنعملوه أن باش نعرفوا طبعا إذا نرجعوا للشرق الأوسط الجريدة أن كانت موجودة مع الصحفيين اللي كانوا في 2014. شرف كبير أن تجي عندنا جريدة الشرق الأوسط الناظور، وتجي عندنا جريدة لو موند ولو بوان، وتجي الجرائد الإسبانية. كنظن هادشي موجه لكم، ما كندويش مع الأعضاء، كندير ناخذ الصحافة كندير معكم. كقلت سعيد زارو يغازل دول الخليج كما كنقولوا اون نوا لو بواسون كما كيقولوا الفرنسيين، نروح دول الخليج. ما تكلموش على الناس حنا ما عمرنا تكلمنا معاهم باش سميتو. علاش؟ حيت جريدة الشرق الأوسط مشى هذا السيد هذا اللي كتب، مشى من 2014 وجبد هذاك من الجريدة شنو كتبت؟ ما كتبت حتى حاجة. اش قلت؟ مرحبا بالمستثمرين، ما قلت لا العرب ولا لا المستثمر كما بغى يكون مرحبا به. وعلاش طلبت من السيد الرئيس يعطيني كلمة دابا؟ لأن المستثمرين من هولندا ما كينتظروني، وعرض عليا قال لي نتغدى معنا، قلت له غنتغدى معاهم اسمح لي، لأن جاي من غنشوفهم وغادي عندي وقت، ومن بعد غادي نمشيو إن شاء الله في زيارة مع سيدنا دول أخرى، وغنمشي لمدغشقر اللي هي من ناظور خصني نمشي من ناظور للدار البيضاء، ومن الدار البيضاء خصني نمشي لباريس، ومن باريس نمشي لمدغشقر. خصني تقريبا يومين باش نوصل. من أجل ماذا؟ من أجل بلادنا ومن أجل سياسة سيدنا الله يسره، باش يعرفوا أن هناك مغاربة أحرار ومغاربة عندهم تجربة، ومغاربة كيبيعوا بلادهم، ومغاربة اللي يمكن لهم يعملوا بحال مارشيكا في دول أخرى. إذا في مدغشقر شنو كاين؟ كلشي جا عندي كيقول لي واش صاحبي واش حمقتي ولا مالك؟ علاش؟ 700 كيلومتر قناة فيها 700 كيلومتر غتكلفوا بها نتوما. قلت له علاش ما 700 كيلومتر؟ شنو المشكل؟ 7000 كيلومتر كاع نتكلفوا بها، شنو المشكل؟ عندنا الحمد لله اوطور هما موراكم كلهم موجودين، هي ما فيها بقاتش في الكيلومترات، بقات في العقل، بقات في طريقة كما كنسميوها اليوم الحكامة، ياك؟ هاد لا موديل اليوم كنهضروا على الحكامة، حكامة التسيير، لا غوفرنونس، سي تو. ملي كنعملوا لا غوفرنونس يمكن يكون واحد ماشي 7000، واحد عنده العقل. بحال دابا ملي كنشوفوا مايكروسوفت ولا هاد الشركات العملاقة في الدنيا، راه كاين غير واحد مولاها. هذيك الفكرة هذاك واحد صبحت غادية العالم. هذه كنقولوا ان حنا ما عندناش العقل، انا ما عنديش عقل مايكروسوفت، هذاك ديال مايكروسوفت غير عندك العقل شي شويه. بل الفريق تمكنا اننا في قلب افريقيا لابيجان العالم المغربي رفرف على علو 25 متر، بحال هذا اللي كتشوفوا الاعلام اللي عندنا هنا في مارشيكا. هناك في ابيجان الكل يتساءل اللي كيدوز من ذاك ما كاينش شي رئيس دوله كيجي لابيجان، لان هناك البنك الافريقي للتنميه، كل من الرؤساء كيجيو من تما ديال افريقيا وديال العالم. ما كاينش واحد ما كيدوز من تما كيشوف العالم المغربي، ما كاينش. اذا اغازل السعوديين نعم، لكن من اجل افريقيا، المشاريع الافريقيه. يمكن قالوا شي واحد شي غلط، أغازلهم نعم، ومشيت حتى عندهم تفضل سيدنا الله ينصرو، ومشينا لجدة
وعملنا العمرة الله يجزيهم بخير السعوديين، ومشينا للكويت، ومشينا لأبو ظبي، ومشينا للسودان، وطلبنا قدمنا مشروع أبيجان، وقدمنا بالخصوص الفكرة ديال سيدنا الله ينصرو اللي قدم في الخطاب ديالو في أبيجان في 2014 تما فين اتصل بي سيدنا الله ينصرو باش كلفني بهذه المهمة ديال أبيجان. شنو في هذا الخطاب؟ أفريقيا تثق في أفريقيا، الجنوب جنوب، أفريقيا ما كتنتظرش شي واحد يجي يعطيها هي ما تاكل ولا تعطيها الدواء. أفريقيا قادة باش صافي ساليت. علي الزكي منين؟ وزرايب حداكم شكون كاين؟ كاين المدار وكاين السعيديه وبني زناسن. وبني زناسن باش كيدويو؟ كيدويو باش الحد بني سعيد بالضبط. وبركة من هذه الهضره ديال هذا السيد هذا ان وكاله مارشيكا كتشغل ولاد الناظور كتجمعوا حاشاكم الزبل، وما كنقولش حاشاكم انا طلبت من الله سبحانه كان عادي يدير لي كنت في وزنيقه قول يا ربي كلفني سيدنا الملك البلاد نجمع الزبل في المغرب كوكالات ديال الجمع ديال الزبل حاشاكم. اذا انا بغيت نعمل هذه النقاط لان كيمس بالمجلس كيمس بالمؤسسات وكيمس باشياء خطيره انه بحال هادو نخليهم يبداو يكتبوا اللي بغاو. سمحوا لي كتبوا الاشياء اللي هما صحيحه ولا حرفت لكم اتصلوا بيا ونعطيكم الصح. ودابا وشكرا كنطلب منك غابيدمون ندوز عندنا الفيلم فيه 4 دقائق، وهذيك الخريطه اللي كتشوفوا واش كتشوفوها هنا مورايا هذيك فيها فين هي الناظور، فين هي أبيجان، فين هي مدغشقر من ناحية الكيلومترات، ومن بعد دوز الفيلم ديال أبيجان. وشكرا وسمحوا لي لا طولت عليكم. عدد الكيلومترات